لو قلتلك إن في سر بسيط لو فهمته صح ممكن يغير مستقبلك المالي بالكامل. سر مش بيتعلم في المدارس ومعظم الناس بتكتشفه متأخر جدا. السر ده هو طريقة تفكيرك عن الفلوس. لأن الحقيقة الصادمة إن أغلب الناس مش بتخسر لأنها فقيرة، لكن لأنها بتفكر بطريقة الفقراء. اسمع الرقم ده كويس. معظم الناس هتشتغل حوالي 40 سنة من عمرها، تصحى بدري كل يوم، تروح الشغل، تتعب طول اليوم، وفي آخر الشهر تستنى المرتب. لكن بعد كام يوم بس الفلوس بتختفي، إيجار، أكل، مصاريف، طلبات، وفجأة يرجع لنقطة الصفر. وبعدها يبدأ نفس الفيلم من الأول، شهر ورا شهر وسنة ورا سنة. لكن الغريب إن في نفس المدينة وفي نفس الظروف تقريبا في ناس قدرت تكسر الدايرة دي. ناس قدرت تبني فلوس وتعمل مشاريع ويبقى عندها استثمارات. السؤال هنا مش مين أذكى، ولا السؤال مين اتولد غني. السؤال الحقيقي هو ليه في ناس الفلوس بتجري وراها وناس تانية بتفضل طول عمرها بتجري ورا الفلوس. الحقيقة إن الفرق في حاجة واحدة بس، طريقة التفكير. عقلية الفقير بتقول أنا محتاج فلوس علشان أبدأ، لكن عقلية الغني بتقول أنا محتاج أفكر صح علشان الفلوس تيجي. معظم الناس أول ما يجيلها فلوس تفكر تشتري إيه؟ موبايل جديد، هدوم جديدة، حاجات تخلي شكله قدام الناس أحسن. لكن الأغنياء بيفكروا بطريقة مختلفة. أول سؤال بيسألوه مش هشتري إيه، السؤال بيكون إزاي الفلوس دي تجيب فلوس أكتر. ودي نقطة بتغير حياة كاملة، لأن في قاعدة بسيطة جدا: الأغنياء يشترون الأصول والفقراء يشترون الالتزامات. الأصل هو أي حاجة بتحط فلوس في جيبك، زي مشروع، استثمار، مهارة تقدر تكسب منها. لكن الالتزام هو أي حاجة بتسحب فلوس منك. المشكلة إن ناس كتير بتشتري حاجات علشان تبان غنية، لكن الحقيقة إنها بتفضل فقيرة. لكن الأغنياء الحقيقيين بيبنوا ثروتهم في هدوء. قبل ما تشتري أي حاجة اسأل نفسك سؤال بسيط جدا: هل اللي هشتريه ده هيحط فلوس في جيبي ولا هيخرج فلوس من جيبي؟ السؤال ده لوحده ممكن يغير مستقبلك المالي بالكامل. لكن خلينا نكون صريحين شوية، المشكلة مش بس في الفلوس. المشكلة الأكبر عند ناس كتير هي الكسل. الكسل مش معناه إنك مش بتتحرك. في ناس بتتحرك طول اليوم، لكن في الحقيقة مش بتتقدم خطوة واحدة في حياتها. الكسل الحقيقي إنك عارف المفروض تعمل إيه لكن بتأجله. عارف إنك لازم تتعلم مهارة لكن تقول بكرة. عارف إنك لازم تبدأ مشروع صغير لكن تقول لما الظروف تتحسن. عارف إنك لازم تبدأ تحوش أو تستثمر لكن تقول لما الفلوس تزيد. والمشكلة إن كلمة بكرة أحياناً بتتحول إلى عمر كامل. الحقيقة إن أغلب الناس الناجحة ما بدأوش بفلوس كبيرة، بدأوا بخطوات صغيرة جداً. لكن الفرق إنهم بدأوا يتعلموا، بدأوا يجربوا، بدأوا يفكروا بطريقة مختلفة. في قاعدة بسيطة ممكن تغير حياتك لو فهمتها صح، اسمها قاعدة 1%. الفكرة إنك تحسن نفسك كل يوم بنسبة 1% فقط. اقرأ شوية، اتعلم حاجة صغيرة، طور مهارة بسيطة. التحسن الصغير ده مع الوقت بيعمل فرق ضخم. بعد سنة واحدة هتكون شخص مختلف تماماً عن نفسك القديمة. النجاح مش بيجي فجأة، النجاح بيجي من تراكم خطوات صغيرة جداً لكن مستمرة. لو فضلت تستثمر في نفسك هتبدأ الفرص تظهر. لو فضلت تطور مهاراتك دخلك هيزيد. ولو اتعلمت تحط فلوسك في المكان الصح الفلوس نفسها هتبدأ تشتغل عندك. تخيل إن كل جنيه معاك ممكن يبقى عامل صغير بيشتغل علشانك. كل ما تجمع عمال أكتر كل ما ثروتك تكبر. لكن المشكلة إن ناس كتير بتصرف العمال دول قبل ما يشتغلوا أصلاً. علشان كده لازم تغير طريقة تفكيرك. بدل ما تسأل إزاي أصرف الفلوس، اسأل إزاي الفلوس دي تشتغل عندي. وبدل ما تفكر في المظاهر فكر في بناء شيء حقيقي. استثمر في مهارة، استثمر في فكرة، استثمر في مشروع. ابدأ حتى لو المبلغ صغير، لأن الاستثمار الحقيقي مش بيبدأ بفلوس كبيرة. الاستثمار الحقيقي بيبدأ بعقلية مختلفة. وفي كل مرة تمسك فلوس في إيدك اسأل نفسك السؤال ده: هل اللي هشتريه ده أصل ولا التزام؟ لأن الإجابة على السؤال ده ممكن تكون الفرق بين حياة كاملة من الجري ورا الفلوس أو حياة تخلي الفلوس هي اللي تجري وراك.